شديدة الأهمية. ليه؟ لأن أنا شخصياً يعني وقعت في مصايب بسبب نصحتي. في فترة من حياتي كده اتنصحت وقلت لجوزي إيه؟ لا مهندس ديكور إيه ده اللي خلينا نعيش عيشة أهالينا، إحنا نعمل كل حاجة لوحدنا. فعملنا كل حاجة لوحدنا، كل حاجة بنعملها فتطلع غلط فنعيدها، فتطلع غلط فنعيدها، فتطلع غلط فأقول لا خلاص خليها وأمري لله. صرفت مرتين ثلاثة قد اللي المفروض يتصرف، والنتيجة في النهاية سيئة وبضطر أشربها لأن أنا اللي شربت الشورى العبيطة. هندسة الديكور الحقيقة أو التشطيبات بشكل عام دي مش رفاهية أبداً، والناصح ما يعملش اللي أنا عملته، لأنك وصولك مع العمالة لا هتعرف توصل له أنت عايز إيه ولا هينفذ، وهتستلم منه بشكل يكون سليم うん。